السلام عليكم. مرحبا بكم معنا في لاشين فيديو ديالنا سمارت جولز. هذا الفيديو غادي نهضر على واحد الكونكور اللي طالبين عدد مهم من لي ديبلوم من المناصب. دونك في هذا الكونكور طالبين 300 واحد، 300 دبلوم، 300 منصب، 300 شخص. هذا الكونكور ديال لونسا كما كتشوفوا هنايا. لونسا هي l'Office national de sécurité sanitaire des produits alimentaires، يعني المكتب الوطني للسلامة الصحية للمنتجات الغذائية. يعني كاع اللي كيهمو هاد الدومين هذا ديال السلامة الصحية للمنتجات الغذائية، يعني لاغرو اليمونتير، لورتيكولتور، البروتيكسيون دي بلانت، اي حاجه متعلقه بلي برودوي اليمونتير. هاد الكونكور طالبو. دونك هنايا كما كتشوفوا هذا هو البي دي اف اللي خرج من لونسا. دونك هنايا في الارتيكل الاول ديال هاد البي دي اف كيقولوا شحال طالبين. دونك هنا طالبين 130 كادر، يعني 130 اطار، 157 تكنيسيان، 157 تقني، 2 adjoints administratifs، 2 ديال المساعد الاداري، و11 ديال المساعد تقني، 11 adjoints techniques. دونك في هذا البي دي اف دايرين طابلو، واحد لو طابلو فيه فين غادي تخدموا، شنو طالبين الكراد، سبيسياليتي، شحال من واحد. دونك هنايا واضح شحال طالبين. دونك هنا كما كتشوفوا الرباط طالبين بزاف، طالبين دي ميدسان، دي انجينيور، دي ادمينستراتور دوزيام كراد، متصرفين من الدرجه الثانيه، اطباء، مهندسين، وراهم دايرين هنايا لي سبيسياليتي. هنايا كما كتشوفوا لاغرو اليمونتير كما قلت لكم، شيمي، هنايا لوديت كونترول دو جيستيون، يعني طالبين بزاف ديال لي ديبلوم. ها نتوما كما كتشوفوا هنا هادشي كاع لي ديبلوم اللي مطلوبين، ولكن هما الاغلبيه متعلقين داكشي ديال لاغرو اليمونتير. هنا في الرباط، الدار البيضاء، وجده، كاين طنجي، كاين مراكش، كاين مكناس، كاين الرشيديه، ها هي كاين العيون، كاين اكادير، بني ملال، صافي بني ملال هي التاليه. دونك هنايا كما كتشوفوا يعني بزاف ديال المدن وبزاف ديال لي ديبلوم. انا غادي نقول لكم شنو هما لي ديبلوم اللي طالبين. دونك هنا كاين ميدسان فيترينير بروميير غراد، يعني اللي كيوصلك ليشيل 11. هاد الميدسان فيترينير يقدروا يدفعوا اللي قراو في اليافي، هما اللي يقدروا يدفعوا، ولا قريتي في شي بلاصه اخرى ولكن ديبلوم ميدسان فيترينير. هنا انجينيور ديتا بروميير غراد حتى هو اشيل 11، يعني اللي عندهم اللي قراو في مكناس، هذيك لانستيتو اغرونوميك اي فيترينير ou faculté marocaine. Option voir tableau ci-dessus، يعني les options ديال هاد les ingénieurs، يعني شنو خداو لي ديبلوم غادي تشوفوا في الطابلو. مثلا كنتي في نقولوا اكادير، ها هي اكادير طالبين ادمينستراتور دوزيام كراد. ها هي انجينيور بروميير غراد. انجينيور بروميير غراد خاصك تكون في اغرو اليمونتير، اندستري اغريكول اي اليمونتير، ولا بروتيكسيون دي بلانت، و فيتيابري. هذه هي يعني نتا غادي تجي تشوف شنو البوست ديالك. كنتي انجينيور في اكادير في مكناس، غتمشي لمكناس غتشوف لي زانجينيور شنو طالبين. وهذا البي دي اف انا غنخليه لكم لتحت، غنخلي لكم لو لين ديالو، وبغيتو نخلي لكم حتى لو لين ديال لي سيت الاخرين اللي دايرين هذا الكونكور. انا غنكمل معكم وغنوريكم لي سيت لي زوتر سيت ديال هذا الكونكور. دونك هنا كاين ادمينستراتور دوزيام كراد، يعني صحاب الماستر اللي عندهم ماستر فينانس كونطابيليتي ديال ليسكا لو ان سي جي لا فاك، يعني مهم يكون عندك ماستر في الفينانس والكونطابيليتي. كاين عاوتاني ماستر ديال شيمي
ou toxicologie. كاين nutrition humaine et sécurité alimentaire et management de qualité. Management de qualité, hygiène et sécurité et environnement ou management de la qualité, la sécurité de l'environnement. هادو كاملين مطلوبين. عندنا master في l'audit contrôle, communication journalisme, sciences biologie et santé, biotechnologie et alimentation. كاين هاد لي ماستر هادو مطلوبين في هاد الكونكور. عاوتاني كاين ادمينستراتور 3 غراد، هذا طالبه غير وجده. انا شفت الطابلو طالبه غير وجده، يعني وجده اللي طالبين واحد عنده الاجازه في سيونس ادمينستراتيف ولا droit public. هذا هو اللي كاين هذا في وجده هاد الدبلوم. تكنيسيان 3 غراد مطلوب في كاع المدن كلشي. هذا اللي عندهم دي تي دوغ لوف تي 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 كاع لي ديبلوم ديال تكنيسيان 3 غراد ديال لي شان نوف، ولكن في لي سبيسياليتي اللي مطلوبه كاين لاغرو اليمونتير، كاين ليجيان، المهم كلشي كاين في لو طابلو. تكنيسيان 4 غراد échelle 8، هذا اللي عندهم تكنيسيان دون سبيسياليزي. هادو لي تكنيسيان هادو اللي عندهم ديبلوم ديال تكنيسيان. تكنيسيان 4 غراد échelle 8، هادو اللي عندهم ديبلوم ديال تكنيسيان. وهنايا تكنيسيان 4 غراد وقت لا كيكونوا في لاغرو اليمونتير. نرجعو نشوفو في لو طابلو. هنايا 4 هاهي تكنيسيان اون élevage، 4 غراد en élevage، يعني en élevage. هنايا adjoint technique 3 غراد، مساعد تقني 3 غراد. هادو اللي عندهم هادو شوفور، هادو طالبين شوفور اللي عندهم البيرمي بي ولا دي. و هنايا adjoint administratif 3 غراد، هذا ليشيل 6 هو. هادو اللي عندهم البيروتيك و سكرتاريا، اللي عندهم البيروتيك و سكرتاريا في ادجوان ادمينستراتيف 3 غراد، يعني مساعد اداري، يقدروا يدفعوا. هاد لو كونكور يقدروا يدفعوا له كاع لي ناسيوناليتي ماروكان اللي عندهم ناسيوناليتي ماروكان، واللاج اللي كيبدا من 18 حتى 45 بالنسبه ليشيل 11. اما بالنسبه ليشيل 6 8 و 9 هادوك من 18 حتى 40. لي زانجينيور وداكشي ولي ماستر وداكشي حتى 45. اما الاخرين غير 40 عام. وهادوك اللي خدامين وعندهم الخدمه وبغاو يدوزو الكونكور خاصهم يخرجوا l'avis favorable des supérieurs hiérarchiques. Les diplômes délivrés par l'école, faculté étrangère ou privée devraient être accompagnés de notes. يعني اللي باغيين يدفعوا من شي مدارس ولا فاكولتي étrangère خاصهم يجيبوا ديك الشهاده ديال ليكيفالونس باش يقدروا يدفعوا الكونكور. باش تدوزوا هذا الكونكور هنايا كاين واحد ليا باش غادي تسجلوا فيه، غادي تعمروا لي زانفورماسيون ديالكم، دخلوا سي في ولي ديبلوم وداكشي. انا غنخلي لكم لو سيت هنا كما كتشوفوا. لو سيت ديال لونسا ولا لومبلوا بوبليك هو هذا، مثلا لومبلوا بوبليك هو هذا. كتجيو كتدخلوا للسيت، انا غنخلي لكم لين ديالو، راه كل حاجه بوحدها. هنايا كاين 65 ها هما كاع المناصب كاينين كما كتشوفوا. غادي نخلي لكم اللين ديال هذا لو سيت، ولا كتجيو لونسا ديريكتومون. لونسا انا غنخلي لكم حتى هو لو لين ديالو، كتدخلوا كتلقاو ديسيزيون ريلاتيف دو هذاك الشيء اللي كنت كنشوف لكم في البي دي اف، ولا ها هو اللين كتكليكيو عليه وكتسجلوا. انا نشوف شنو غيعطيني. ولا كتجيو لهاد لو سيت هذا عاوتاني كيدير لكم الكونكور. هنايا كتلقاو ها هو داك الشيء مفصل، مثلا كيقول لكم شحال طالبين. ها هو كتلقاو رابط التسجيل هنايا، كتكليكيو عليه وكتسجلوا.
هنا لونسا ها هي هنايا كتسجلوا. اللي بغيتو نوريكم كيديروا تسجلوا في هذا الكونكور خليو لي كومونتير وانا غادي نسجل لكم. هنا سي بون، هذا هو ديال الفورمولير ديال لونسا. هنا غادي دوزو épreuve écrite portant sur la discipline demandée. يعني الا كنتو دفعتو لاغرو اليمونتير غدوزو في لاغرو اليمونتير، في الفينانس في الفينانس، يعني داكشي اللي دفعتولو. هنا الدوري راه 3 heures، كويفيسيون جوج، و ليبروف اورال. هنا كديروا الشفوي، يعني فيه كتابي وشفوي. الشفوي الكويفيسيون ديالو طالع 3، الكتابي جوج. هنا صافي هادشي اللي طالبين في هذا الكونكور. عندكم شي سؤال ولا شي حاجه خليوه لي في لي كومونتير. لا بغيتو نوريكم كيفاش تسجلوا في لونسا خليو لي كومونتير وانا غادي ندير لكم فيديو عليه. اي ميرسي.